الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. مساء الفل والياسمين، جمعة مباركة على الأمة الإسلامية كامل. ربي يرزق كل محروم، ربي يفتح على كل واحد بطال، وربي إن شاء الله يا ربي يشفي كل مرضى المؤمنين من والدية وأنا وروح الناس الكل. المهم حبوباتي كيما راكم تشوفوا اليوم بانت لي ننقط الكوزينة، نحيت السطور، حطيت الطاقة كاملة ولي ملهيه الكاروطه الطاقة الكبيرة، ونقطت البلاكارات لتحت بيض حكيتهم، وزدت مسحت الطابونه والحديده اللي تحتها. المهم غسلت القرابج وقشرتها لوبيا قريني غدوه نطيبها. عاونتني ماما شوية على الاخر، قلقت قعدت قالت لي هيا نعاون. المهم كيما راكم تشوفوا زدت كملت مسحت الدنيا، هي الدنيا نظيفة تشهى. ها هي هذه كامل حكيتو les carreaux من الداخل والبرا كيف كيف، الجهة هذه كاملة حكيتها مليح مليح مليح. المهم حبوباتي ما تفشلوش، شوفوا عبالي الانسان نفس الروتين كل يوم، بالك ما كانش حاجة جديدة، نفس العباد نفس البلاصة، بصح انتم حاولوا انتم تغيروا من حياتكم، صدقوني تلقاو في حاجة تفيدكم. عبالي يقولوا لي القضية ما تفضش وكل يوم تنقضي وتزيد ترجع كيما راه. المهم العبد يعدي وقته في حاجة تفيدو، ما تبقاوش غير فيسبوك وتخالطوا الناس ياسر، والله العلي العظيم الخلطة ماشي ملاحة. صح الانسان ما يكونش وحداني، يعرف شكون يصاحب، mais في نفس الوقت يلتهى بدارو. الانسان مش يخرج ديما لبرا ومش ديما في الدار، شوية هكا وشوية هكا، لازم يكون توازن. الانسان ينحي عباله شوية لبرا وكي يقعد في الدار يتولها بالدار. انا شوية هملت الدار mais دوك نبدا بشوية نرجع كيما كنت. المهم انا درت الاربعاء والخميس والجمعة، ما يهمش حتى العشية في الليل كي تنفح لي هكا ولا في الصباح ننقد بشوية، كل مرة نقص بالطرف حتى تنظف الدنيا، ماشي في بالليله ونهار راح يجي المصباح السحري وتكون عندي يد ذهبية وندير كلش. لا لا، الانسان بشوية. انا كي قعدت في الليل قعدت وحدي خرج وقلت والله جات العين، راني قاعد نعمر كنت تسمعوا في التشقشق، قاعد نعمر وفي نفس الوقت مسحت الدنيا فرست هاكم تشوفوا بالشي اللي كان. المهم تهلاو في رواحكم، خليكم ديما ايجابيين. عبالي نفشلوا كل، والله العلي العظيم انا تانا نفشل، ساعات نرقد لا 12 ساعات لا 11 ساعات 9، كل مرة كيف ما. بصح كي ما نقدرش الصباح نقضي العشية ولا العكس، ولا ساعات شوية صباح شوية العشية. المهم الانسان يتحرك، تبقاو غير راقدين ماشي ملاحة، خاطر يقولوا الكسل 70% الناس في العالم قاعدين يموتوا من الكسل، يعني يقولك في الحركة بركة. وربي سبحانه يقول ديما في القرآن المؤمن ديما قوي، ما يكونش كيما نقولوا حنا فاشل، وما يكونش ديما مستسلم للدنيا، خاطر تشوفوا احوال الدنيا الحقيقة الحوايج اللي ما تفرحش اكثر من اللي تفرح. ديما نتوكلوا على ربي سبحانه، وديما نتبعوا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، المؤمن القوي احب الى الله من المؤمن الضعيف صلى الله عليه وسلم. حبينا ولا كرهنا هذه الدنيا ماشي سهلة، ماشي من تنوض تجي تلقى دراهم قدامك، تلقى واش تحب قدامك. حنا تمنينا حوايج ياسر وما جاوناش ومازلنا نتمناو. ديما خبيو الامنيات تاعكم والحوايج الملاحة بينكم بين ربي سبحانه وتعالى، خاطر الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك ديما حوايجكم قضيوها في الكتمان. ماشي على الناس الكل، يعني كاين ناس حبابنا ويعزوا علينا ما نخبيوش عليهم. انا اللي صافيني صافي، اللي ما يصافينيش ما نصافيهش صراحة. ديما نقولوا الحمد لله على نعمه الاسلام، على نعمه النظافة، على الستر، على الصحة، على كل حاجة. ما تشوفوش الناس الاخرين وتقولوا عايشين خير منا. قارنوا انفسكم بالبارح واش كنتوا بلو البارح، وعلى هذا الشكل قيسوا رواحكم، خاطر حياة الناس ما تشبهناش في اي شكل من الاشكال. كاين ناس مثلا متفتحين يخرجوا في الليل يسهروا يتعشاو يحوسوا، لا حتى عادي يوميا كما نقولوا حنا يخرجوا. انت ولا انتي تشوفي باباك مزير عليك، ما تسهرش، ما تخرجيش، ما ديريش، بالعكس حاجة ملاحة. انتي حياتك مش كيما حياتها، وبالك الحوايج اللي تحبيها مش كيما الحوايج اللي تحبيهم انتي. ديما الانسان يقول الحمد لله، وديما يقتنع بالشيء اللي عطاه له ربي، وديما القناعة هي كنز لا يفنى، هي اللي تجيب لكم. الخير، تجيب لكم البركة، تجيب لكم الرزق، تجيب لكم الرضا، وتجيب لكم الهنا. المهم ليلتكم زينة، تصبحوا على الف خير.